Bon, هاوليك ال concentrateur تاعك بعد ما درنا له nettoyage، نحينا la poudre هذيك البيضاء وعاودنا نحينا هذا tamis moléculaire هذا تاعنا، حنا درنا tamis جديد، voilà، وبدلنا لك les filtres هذو تاعك، parce que les filtres هذو تاعك معمرين ب la poudre هذه complètement تبدل، وزدنا لك شوية تاع la zéolithe هذه. هاي la zéolithe هنا، هاي la zéolithe هذه كيما هذه تاعك انت، شوف كيش ولات بودره. هاي la zéolithe جديدة تجي كيما هكا وتجي كيما هكا. هاي la zéolithe جديده. هام عندنا les zéolithes، les différents types de zéolithe. هذه la poudre اللي تجي لداخل. و alors هاو نوريك défaut تاع défaut تاعو. هاو défaut d'usine، ها يديروا له فلتر ارقيق خلاص، يطرطق يطرطق ويتبوشا. هاو مبوشي هذا، لو كان نسوفليه دوك تشوف شي يخرج منه الغبرة. هاهم ليك هذو نرميوهم ونعاودو لك des filtres جدد. هاهم les filtres تاوعك، نديرو لك des filtres جدد، ودرنا لك هادو les filtres antibactériens. هذا ما كانش فيه d'origine، ما كانش فيه. الله يجعل الشفاء ان شاء الله. هاو هاي l'appareil شحال تنديكي لك؟ هاي l'appareil 87 في 11، نقصدو شوية باش يرجع 10 برك، في 10 باش يلحق 90. De toute façon يلحق 10 ويلحق 90، 95. الله يبارك، خدمة ما شاء الله. هاي ديك l'appareil تاعي professionnel شحال طافيشي لي حتى 95 الاكسجين تاعك. Alors هاو مسكين، ان شاء الله نكملوا بركه، نستناو تخرج l'évacuation هذه، تخرج لنا، هاك تشوف كيش dégager وخلاص.